يعني ايه ترجع مصر؟ يعني مبقاش ليها لازمه القعده هنا لوحدي. البيت وبعناه عشان معايا بابا زي ما حضرتك عارف. ده غير ان البلد هنا غاليه جدا. بس انا معلوماتي ان والدتك متجوزه من زمان، وانت كنت عايشه مع ابراهيم الله يرحمه. ما انا كده كده مش ناوي اقعد معاها لما انزل مصر. خلاص خليكي قاعده هنا، على الاقل هاخد بالي منك، وانا هجيب لك شقه صغيره تعيشي فيها، وهشغلك في الشركه هنا لغايه ما تخلصي دراستك وبعدين اثبتك. انت مش عارفه ابوكي كان بالنسبه لي ايه. بجد حضرتك هتعمل كل ده عشاني؟ امال بهزر معاك يا بت انت؟ حضرتك طيب قوي بجد. انا مش عارفه اقول لحضرتك ايه. ما تقوليش حاجه، يلا بقى روحي. باي باي. مع السلامه. بجد متشكره قوي. بجد مفاجأة حلوة أوي. أنا قلت مين اللي جاي يسأل عليا دلوقتي ده؟ بيتك حلو قوي يا حمزة. هو حلو فعلا. في حاجة كده مريحة، تحس إنه لوحة. طب ما بلاش افوره بقى، لا البيت يقع فوق دماغنا. بعدين يخرب بيت البيت اللي مطمع الناس فينا ده، يا ريتهم يعرفوا اللي فيها. لا محدش طمعان ولا حاجة. امال ايه؟ جايه تشكري في البيت وتروحي ولا ايه؟ كنت خايفة لا تكون مش عايش لوحدك واعمل لك مشاكل. ليه؟ هو اللي جاب لك عنواني ما قالكيش المعلومه دي؟ خفت اساله ومش خفت يعني، كسفت. طيب ما تكلميني عن حياتك شويه، عايز افهم. حياتي فيها تفاصيل كتير قوي، ما اعرفش لو اقدر اقول لك عليها.
لا يعني خلاص براحتك، لما تحس ان انت عايز تتكلمي اتكلمي. ايه الكسفه دي داخله يا ابني؟ يعني انا اقول لك في تفاصيل مش عارفه احكي لك عليها، وانت تقولي لا طبعا يا بنتي احكي عيب عليك، والاقي نفسي بحكي لك. شفت صراحه اكتر من كده؟ لا دي مش صراحه، ده هبل. انت مش بس بصي سؤالك، انت بصي ردي كمان بتاع. لا خلاص براحتك، يعني لما تحس انك عايز تحكي احكي. تشربي ايه صحيح؟ شاي. اشرب شاي. مش شايفة انك وقحة؟ طورت الموضوع مع حالك كتير بسرعة، ما خفت انه يروحوا يقول للناس كلها انك رحتي لعنده على البيت وانك معجبة فيه؟ ما خفتي انه يفضحك؟ احيانا في اشياء بتصير معك بالحياه ما بتكون ابدا متوقعه، بصير كل همنا نتمسك فيها تما تضيع من ايدينا. اشياء كنت مفكر انه مستحيل تصير معك، فجأة بتلاقيها قدامك واقع وحقيقة. هذا الشيء اللي حسيته ساعتها، وهو صدقني بفكر مثلك. تعود يملك اي حاجه بيعوزها صدمته بتكون كبيره لما اقرب الناس ليه بيسيبوه يمشوا. مروان، ثانية واحدة أشوف الباب. حبيبتي وحشتني موت. بقول لك ايه، مش هينفع تدخل مدام نادين بتاعت الحسابات جوه. ومدام باكنام دي جوه بتعمل ايه ان شاء الله؟ نادين ما اعرفش مستر مجدي بعتها ليه، مش عارفه بقى يشك فيا ولا ايه الراجل ده. هو يا بنتك كل بتحوري، انا عارفك وعارف حواراتك. تحب تدخل تتاكد بنفسك؟ تعال ادخل ومستر مجدي يعرف واترفد انا وانت، ومش مهم، المهم يبقى اتاكدنا. يلا اتفضل ادخل. الو. فرج 10 دقايق كده اكلمك من العربيه. يلا بقى سلام. فرج كلمك خلاص؟ نسيتني؟ يا بنت انت اللي في القلب. طب بقول لك ايه، ما تقعد تشرب حاجه. خليكي مع باقي الناس بتاعتك دي. في حاجة يا ليلى؟ أيوة يا مروان، الحمام بتاعي بينزل مية على الجيران وعملوا اجتماع اتحاد ملاك ولازم أنزل. أنا آسفة يا مروان، لازم تمشي. اشتقتي للمخفر يا حبيبة؟ أنا حاسس إنك صرتي تعتبريه مثل كأنه بيتك، ما هيك؟ إذا بتسأليني أنا بتمنى إنك تبقي معي طول العمر، إلا إذا طلعتي شاطرة وحكيتي بسرعة. ساعتها كل واحد منا رح يروح بطريق. أنت رح تفلي وأنا رح أبقى هون لحالي قدام هالحيطان ورا هالقطبين. انت ليه هيك ادائك مسرحي؟ حسسني بعد في دقيقتين بتنزل عليك البرداية. ليه ما بتحكي عادي مثل الناس؟ من حظك يا حبيبة إني طلعت بحب الدراما. بتعرفي رح خبرك خبرية. بالزمانات رحت لعند بابا قلت له بابا أنا بدي أعمل مطرب، أما رد علي. بعد شي سنة سنتين صرت أسمع أوبرا. رحت لعنده قلت له بابا أنا بدي أعمل مطرب أوبرا. أوه أوه. قال لي كلمة واحدة روح من وجهي.
بعدين لما اخذت البكالوريا رحت لعنده قلت له بابا انا بدي فوت على الجامعه وبدي ادرس اخراج وتمثيل. قالوا لي انه انا فقت بعد 3 ايام واني اكلت كف. الله يرحمه كان قاسي كثير، بتعرفي كان مختار وكان صارم قدام المنطقه، ما بيقدر ابنه يكون كيف ما كان يعني. المهم توظفنا على الوظيفه، صرت لاحق ناس، واحد بيسرق مراية سيارة الحقوا، واحد بيسرق سيارة الحقوا، واحد بيسرق بنك الحقوا، واحد سكران يقتل حبيبته قدام النايت كلاب، واخيرا اجتني هالقضية الحمد لله مشان فجر فيها مواد. تفضل فجر. خلينا نحكي مثل العالم والناس، لا يحس انك كذابة. معلش بقى، بس انا بدي قليلة الادب. ايوه بدي قليلة الادب. انا بموت بقليل الادب، وكل التحريات بتقول انك كتير بتحبي قلة الادب. بتعرفي اذا قربنا اكتر من بعضنا رح نحب بعضنا كتير. يا حبيبي، وتحب بقى الخطوبة عندنا ولا عندكم؟ لا هون بالمخفر ليكي ملا امبيانس. بعدين في اوبشن، زملائي التحرية بيزقفوا لنا وزملائك المساجين بيرقصوا لنا. ليش عم تكذبي علي يا حبيبي؟ طالما كذبنا مش مكشوف رح نضل نكذب. ايوه هيدا حكي مثل العالم والناس، هيدا حكي بينفع. نعم تفضل. انت ليه مصر تكفي بهالطريق؟ مش انا اللي اخترته، هو اللي اختارني. سارة انت ممكن تصحي من النوم فجأة تتكلمي ياباني وتلاقي نفسك نسيتي العربي؟ تقدري تعيشي في وسط ناس انت ما تعرفهمش ولا هم حتى يعرفوكي؟ انا كمان ما اقدرش اكون مش انا فجأة كده، حتى لو قررت اني اتغير ما اقدرش. غلط غلط، انت قادر تتغير، قادر تترك هيدا الطريق، وانا رح كون معك، رح كون حدك، رح كون تحت اجريك. احنا ليه دايما بنتكلم في الموضوع ده؟ دي يا حبيبتي لان هيدا الموضوع رح يبعدنا عن بعض. ليه؟ لانه انت اذا كفيت بهيدا الطريق انا ما رح فيني اكون معك. يعني ايه برضه مش فاهم؟ هتسيبيني؟ انا ما فيني اكون معك انت هونيك، ما فينا نكفي هيك. انت عارفه بقى ساعتها ساره هيحصل ايه؟ عادي جدا، ممكن تصحي من النوم فجاه تلاقي نفسك بتتكلمي ياباني ونسيتي العربي. وممكن كمان تعيشي في وسط ناس لا تعرفيهم ولا يعرفوكي ومنعوا ابو المبادئ اللي انا قلتها لك. مجنونه ان انا بحبك. تسيبيني يعني ايه؟ انت تسيبيني يعني ايه؟ يعني بقول لنفسي موت. عايزاني اموت؟ لا، انا بعشقك وبعشق اللي جابوكي وخلفوكي. بحبك وعايز اتجوزك. تتجوزيني؟
انا ازاي ذوق حلو كده؟ ناصر، انت وعدتني انك تغيرت. والله العظيم اتغيرت وعملت كل اللي انت طلبتيه مني. هتكون عم بتكذب وتورطني. هو بصرف النظر ان انت خلاص اتورطتي وبقيتي مراتي، لكن ما عم كذب عليكي. بحبك. ماكي مودوشي، يعني بحبك بالياباني. لحظة، بدي اسألك سؤال وبدك تجاوبني عليه بكل صراحة. معقول يا سارة؟ أول حضن في أول يوم جواز وعايزة تسأليني سؤال؟ اتفضلي. بكل صراحة؟ سارة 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 لحظة، البروفيل تبعي من هون أحلى. بس أنا مش عم صورك لأنه ما فيها ميموري كارد. تو مسحك يا زلمة. بس مش هتفرق معك كيف شكله بروفيلك لما تعرف هاي الكاميرا لمين؟ لمين؟ لحمزة قصير. وين الميموري كارد؟ ما بعدني قايل لك ما فيها ميموري كارد لأنه كان مفرمت، بعتناه على الأدلة الجنائية ولقيوا عليها فيديوهات وصور من هود اللي بحبهم قلبك، وهلا بصيروا واصلين. شو بدي فيها إذا ما فيها ميموري كارد؟ لا هيك عندي شعور إنه حيالله شيء له علاقة بالقضية هيك بفرح لك قلبك. عندك شعور؟ ارسي على شعورك مازن، بس إذا بيضل شعورك طاغي هيك بدكك بالحبس مع حبيبي. والله يا منى عيني. طيب روح شوف شو صار بالأدلة الجنائية وجيب لي المعلومات لهون. على راسي. الكهرمان علمتني اني اسامح، انسى. بس مش معنى ان انا انسى الحاجه ان انا ارميها، بحطها على الرف لاني يمكن احتاجها، وكتير قوي كنت بحتاجها وبستعملها. ليلى انا عايزك تبقي شاطره وذكيه، تستفيدي من كل حاجه حواليكي. الانسان الشاطر لما بتجيله الفرصه يمسك فيها، ياكلها اكل، يستفيد من كل حته فيها. فهماني ولا مش فاهماني؟ فاهمة، والله العظيم فاهمة.
وهستفاد من كل فرصه تيجي قدامي. بس كنت عايزه اقول لحضرتك حاجه. قولي. حضرتك ذوقك حلو قوي في اللبس. يا بنت انا قد ابوكي وعجزت على الحاجات دي طب خلاص. ممكن بليز ما تقولش كده عن نفسك؟ ندى. شو في يا ليلى؟ بقول لك ايه، هو مستر مجدي بيحب مراته؟ شو هالسؤال هيدا؟ اني شو هيدرات انا يعني انت ما بتعرفي شيء عن شغل مجدي؟ قولي لي كلامي يقنعني. اللي انا بعرفه هو اللي انت بتعرفه. اللي انا بعرفه كل الناس بتعرفه، بس انت اكيد بتعرفي اشياء تاني. ما انت نور عيون مجدي. الظاهر يا بيبا انك غالية علينا كلنا. تعرف انا وصغيرة لما كنت اسأل امي على شي وما كانت تجاوب، كنت ساعتها افهم ليه ما عم ترد. وبس كبرت شوي ضليت اسألها وما تجاوب، بطلت افهم ليه ما عم ترد. اقولك مين اللي تغير، انا ولا هي؟ شو قصدك؟ شو حيفيدك قصدي؟ رح يفيدني اني افهم، ولما تفهم رح اعرف اذا رح تبقي هون او تفلي. ولو قلت لك اني همشي في الاخر رح صدقك. ياما ناس اجوا لهون ورجعوا فلوا لانهم قالوا الحقيقة. يلا بيبا بدي افرح فيكي مثلهم. يلا احكي لي. احكي لك عن مين؟ عن مجدي اللي ما بتعرفي شيء عن شغله. شو نسيتي؟ يلا. متأكدة انك هتعرفي تعملي الديل ده؟ طب جربني والله هتندهش. ما انا خايف اندهش بعد ما نلبس في الحيط. والله ما تخاف، انا ذكيه موت. يا ليلى الذكاء والموهبة مش كفاية، في حاجة اسمها الخبرة. انت لسه صغيرة والعمر قدامك، بكرة يبقى عندك شركة قد دي 10 مرات. طب على فكره بقى في حاجه اسمها بيجنرز لك، ممكن تستفاد مني فيها، صح ولا لا؟ اوكي موافق يا ليلى. طب والله العظيم انت راجل تاريخي. مجدي أديب بيعرف يعمل اللي هو عايزه كويس قوي، وفي نفس الوقت يقنعك انه بيعمل لك اللي انت عايزه. اللي وصله اكيد ما كانش بالساهل، بس مع حبيبه كان مختلف، كان واحد تاني. بدبطاني كتروا الشك شوي او قللي الشك شويه. مطالفتي. مالك يا حبيبه؟ مش عارفه، مشدوده شويه اليومين دول. اكيد موضوع الاتيليه الجديد هو اللي شدك، اكيد نفسك كل حاجه تبقى بيرفكت. خالص، انا بس بفكر في 100 حاجه في نفس الوقت. طب ما تحكي لي، ما انت عارفه ان انا فضوليه. لما بروق هبقى احكي لك يا ليلى. هو امتى بس الواحد يرتاح يبطل يفكر؟ لما يموت. يخرب بيت كآبتك على الصبح. والله يا بيبه لما يموت الواحد طول الوقت نفسه في حاجه، ولما بتيجي يبقى نفسه في حاجه تانية، ولما بينجح بيبقى عايز يكمل، ولما يكمل بيبقى عايز ينجح تاني، ويفضل كده طول عمره يلف في دواير. عندك حق. ايوه يا سيد، انت فين دلوقتي حالا؟ يلا. مكان شاعري ما قلناش حاجه، طبيعه تحفه برضه ما اختلفناش، بس ممكن بقى تقولي انت عايز ايه؟
مستعجلة تعرفي يعني؟ وانت شايف ايه؟ شايف واحدة مختلفة، كلامها في طريقتها مختلفة في كل حاجة. بطل بقى وقول انت عايز مني ايه. بصي، في ناس بيعتبروه شر وناس تانية بيعتبروه خير. هو ايه ده؟ الجواز. حبيبي أنا عايز أتجوزك. إيه؟ طلعتي من اللي بيعتبروه شر ولا إيه؟ أنا عارف إن أنت ممكن تبقي متفاجئة، فاكرة إني مش عارف عنك كل حاجة. بالعكس، حياتك كلها عندي، من ساعة ما كنت خياطة في الجبل لغاية ما أنت واقفة قدامي دلوقتي، وشوية الهزار اللي في النص. بس ده مش كل حاجة. أنا مالي ومال حياتك قبلي، أنا ليا من دلوقتي. مجدي انت كل حاجة بتعملها معايا المفروض تخليني افكر انه جوازك مني ده فرصة. هو اقول لك في ثانية اني بحبك وبموت فيك، بس انا بصراحة بحب اكون معاك، بحب حنيتك عليا، بحب كل حاجة بتعملها علشاني. بس ما بحبكش. خلاص نتفق. نتفق على ايه؟ عقد حب 5 سنين. مجد انا بتكلم بجد. وأنا بتكلم بجد. نتفق هنتجوز 5 سنين. قدرتي تحبيني هبقى أكتر واحد فرحان في الدنيا، ما قدرتيش وعايزة تبعدي نطلق، بس هفتكر إنك هتحبيني وبعدين نبقى نجدد العقد. انت انسان غريب. حبيبة، في قرار بيبقى صح بنسبة 100%، في وقت غلط بيبقى قرار فاشل، وقرار صح 70% في وقت صح بيبقى قرار ناجح. بس انا مش مقتنعة بنسبة 70%. 60 62.5. اجرب، اخسر ايه يعني؟ بالعكس، هتكسبي كل حاجة. الموضوع ده لازم ينتهي من النهارده. يا مدام انا لو عملت اللي حضرتك بتقولي عليه ده وحد شم بيه خبر، انا ممكن رقبتي تروح فيها. محدش هيعرف حاجه، ولو حد عرف يبقى اقول لهم ان انا اللي قلت لك. الموضوع مش بالسهوله دي. سيد، من النهارده مش عايز اسمع اسم حبيبه ده تاني. يا هانم انا بتكلم عشان الصالح. اللي انا اقوله تنفذه بس. فاكرة اليوم؟ هيك يوم مش ممكن انساه. مساء الخير يا صافي. وحشتني. وده من ايه ده؟ من قلبي يا مجدي. غريب انك توحشني. هي مش غريبة بس مريبة. ربنا يسامحك. على ما تغير هدومك اكون جهزت لك العشاء. العشاء؟ وعايزك كمان تلبس مايو وعشاكش ننزل البول مع بعض في الساعة واحنا سكرانين تيجي. أنا ما وحشنيش نزول البول، بس وحشني السكر دي.
كارين شو بكي منك عجبتيني؟ ايه ليه ماني عجبتك؟ صرنا عم نكت وبننزح من اول ما نزلنا. شو أنا بعرفك من امبارح، مودك صار لك فترة مش على بعضك. خلص شو بدك فيي ما تعطلي همي، خبريني انت ومجد شو عاد صار. ما تهربي من السؤال. بدك تعرفي شو بني؟ إنه أكيد ما كنت سألتك. قرفاني من حالي وقرفاني من حياتي، وما حدا عم بيخاف علي ولا حدا عم بيسأل عني. كيف معقول كون عم بحس يعني؟ وأنت برأيك شو الحل؟ فرج، ايه الاخبار؟ كله تمام سعادتك. الحبيبه كويسه؟ على حد علمي يعني ايه على حد علمك كويسه ولا مش كويسه؟ حبيبه قمر، ما تقلقش. بأم المايول اللي انا لابسه ده مش مطمن، حاسس ان في حاجه صافي مش مطمناني. ما تقلقش سعادتك. سلام. بتعرفي شو احلى شي بجوازك من مجدي؟ شو؟ انك ضامنه انك ما رح ترجعي على النايت بحياتك. بس أنا اللي شفته ما كان قليل كرن، كان لازم يجي يوم الدنيا تضحك لي شوي. يا رب يا رب عقبال ما يجي هالنهار لإلي يا رب. إن شاء الله تشوفي أيام حلوة إن شاء الله. امشي. بتعرفي شو أحلى شي بجوازك من مجدي؟ شو؟ إنك ضامنة إنك ما رح ترجعي على النايت بحياتك. بس أنا اللي شفته ما كان قليل كرن، كان لازم يجي يوم الدنيا تضحك لي شوي. يا رب يا رب عقبال ما يجي هالنهار لإلي يا رب. إن شاء الله تشوفي أيام حلوة إن شاء الله. امشي. ايه فرق فيه؟ مستشفى؟ خير ان شاء الله. وانت كنت فين؟ اللي حصل ده حصل فجأة، معرفش ده حصل ازاي، بس هو حصل يا مجدي. قلت لك ما تسيبهاش ولا دقيقة. ما خلاص بقى يا مجدي، ملوش لازمة الكلام ده، لا هيقدم ولا هيأخر. خلينا في اللي احنا فيه وربنا يستر على البنت. استر يا رب. مين منكم بيقربها؟ أنا قريبها. عندها كسر بالحوض، عملها نزيف بالرحم، بدنا نضطر نستأصله. بدك تمضي لي على موافقة. الحقني على المكتب.
سيد هنا هو. يلا فيها فرج. خش. انا ياض مش قلت لك قبل كده لما تيجي تستوسخ ما يبقاش على اللي معلمك؟ انا مش فاهم اي حاجه من اللي انت بتقوله ده يا فرج. هنحور. مين ياض اللي عمل كده في حبيبه وكارين؟ مين اللي عمل كده في حبيبه وكارين؟ وانت من امتى يفرق معاك حد قوي كده؟ انت بتمثل. يبقى انت. طب خلاص ما تعصبش نفسك، مفيش مشكلة. انا كنت بس بسأل عادي. ده برتقان؟ قسما بالله العظيم لو عملت كده تاني وما اتظبطتش وبقيت مظبوط هقطعها لك. مدام صافي، مدام صافي، في حد بيندهني، سمعت صوت بيسرسر كده. ازاي حضرتك يا مدام صافي؟ اهلا يا ليلى، معلش يا حبيبتي ما سمعتكيش، قصيبتي قله كده. بقولك ايه يا ليلى، شفتيش مجدي؟ تقريبا راح الاتelier مع حبيبه. سوري راح الاتelier مع حبيبه. يا ابن الكلب يا مجدي. بص يا مجدي، المهندس بعت لي التعديلات الجديده بتاعت الاتelier. انت رايك ايه؟ حلو طبعا. يعني اكلمه واخليه ينفذ؟ مش هتغير رايك؟ اهو على حظك هو اللي بيتصل اهو. الو. ايه يا باشمهندس؟ هي لسه متفرجه على التعديلات دلوقتي. جابوها. اوكي نفذ يلا.